هلا والله شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. اليوم عندنا اخبار كلش حلوة ومفرحه. عندنا الدجاجة مالتنا، اذا تذكرتوا انه قلنا نسويها وضع طيران، يعني الدجاجة كركت، والحمد لله والشكر اليوم كركت الدجاجة، وهاي اخبار حلوة. وانتظرونا، عندي بعد اخبار حلوة على اليمن عن طيور الحب، وعندنا اخبار ثانية على اليمن عن الفناجس. فناجس قفص صغير، هذا قفص الفناجس صار هنا. تمام شباب، كان هن وين؟ جوا. وين صعدناهن؟ صعدناهن فوق. ليش؟ لان فرغناهن، وان شاء الله عن قريب هاي المحميتنا الحلوة مال طيور حب كلها تفاعل ما شاء الله تبارك الله. عندنا هنا كانت تذكرون، اذا تذكرون بهاي الخانة كان بيها 3 ازواج جواهن افراخ، الحمد لله والشكر الافراخ كبرت وصارت، وهسه هنا صارت حاليتهن، هنا موجودات الافراخ. وعندنا اخبار ان شاء الله، ان شاء الله اخبار حلوة. هاي الهوسه كلها الكراكيب على شغلات، هاي راح تصير محمية الفناجس بالصيف. هنا نخليهن اجواء حلوة واجواء لطيفة، وان شاء الله، ان شاء الله يعني المستقبل اسويها محمية روعة بوجودكم مو بوجودي. ادعونا بالخير، اخوكم لا تنسون الدعاء، اخوكم محمد باسل.